هذه الرواية هي رواية البخاري في صحيحه في الجزء 5 الصفحة 137 عن عبد الله بن العباس قال: لما حضر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفي البيت رجال، وضعوا خطا تحت عبارة وفي البيت رجال، إذ سيظهر فيما بعد من خلال مقارنة هذه الرواية بروايات أخرى بعضها يرويها البخاري نفسه أنها هنا تتمة محذوفة، أنها هنا بترا. وقع في الروايات التي تتحدث عن رزية يوم الخميس كثير من البتر والتلاعب والتحريف وتخفيف الألفاظ والعبارات، والهدف من وراء ذلك كله محاولة تبرئة ساحة عمر بن الخطاب وعدم تجريمه، لأن الذي نطق فيه في ذلك اليوم والذي قام به في ذلك اليوم كاف لتجريمه شرعا، إذ إنه كان قائد حملة التمرد والعصيان والتحريض والتأليب على الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. لم يراعي حرمة رسول الله في شيء، كما أنه لم يراعي كون رسول الله في حالة المرض، لم يراعي حرمة رفع الصوت على رسول الله صلى الله عليه وآله، فقام الرجل بتحركات خبيثة لأجل منع رسول الله من كتابة هذا الكتاب، مع أن النبي صلى الله عليه وآله قال: إن هذا الكتاب الذي سأكتبه لكم لن تضلوا بعده أبدا. فعمر أراد لهذه الأمة بمنعه رسول الله من كتابة هذا الكتاب، أراد أن تضل الأمة من بعده، وهو ما وقع. لما حضر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفي البيت رجال، فقال النبي: هلموا أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده. فقال بعضهم، ضعوا خطا تحت عبارة فقال بعضهم، ستجدون في الرواية الأخرى أن هذا البعض ليس سوى عمر بن الخطاب، أول من فتح باب التمرد على النبي. فقال بعضهم: إن رسول الله قد غلبه الوجع وعندكم القرآن، حسبنا كتاب الله. فاختلف أهل البيت واختصموا، فمنهم من يقول: قربوا يكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده، ومنهم من يقول غير ذلك. أيضا ضعوا خطا تحت عبارة ومنهم من يقول غير ذلك. فلما أكثروا اللغو والاختلاف، طبعا هذه العبارة بحد ذاتها كافية لنفي الإيمان عن هؤلاء، لأن من صفات المؤمن أنه يكون معرضا عن اللغو، كما قال تبارك وتعالى في محكم كتابه: والذين هم عن اللغو معرضون. إلا أن هؤلاء الذين يزعم المخالفون أنهم كانوا قمة في الإيمان، قمما في الإيمان، من يسمونهم صحابة، كانوا قد لغوا، بل قد أكثروا اللغو. فلما أكثروا اللغو والاختلاف، كما ينص عليه البخاري نفسه في روايتهم التي يحكمون بصحتها، وما يزيد هذا الإكثار من اللغو فداحة أنه وقع في محضر رسول الله صلى الله عليه وآله. فلما أكثروا اللغو والاختلاف، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: قوموا. طردهم: اخرجوا عني، قوموا. فكان ابن عباس يقول: إن الرزية كل الرزية، إن المصيبة كل المصيبة، ما حال بين رسول الله
وبين أن يكتب لهم ذلك الكتاب لاختلافهم ولغطهم. هذه الرواية رواها البخاري في صحيحه في الجزء 5 الصفحة 137. ونحن نلاحظ في هذه الرواية أن فيها تلاعبا في الألفاظ ومحاولة لتخفيف فداحة الأمر، وأن فيها بترا لبعض العبارات المهمة. فمثلا في هذه الرواية لا نجد ذكرا لعمر بن الخطاب على الإطلاق، لم يرد في الرواية اسمه، فلم نعرف من خلال هذه الرواية أنهم من هم هؤلاء الذين تمردوا على أمر رسول الله صلى الله عليه وآله وتصدوا له ومنعوه من كتابة الكتاب. شوفوا لم يرد، حاولوا إبهام الأمر، قالوا وفي البيت رجال وسكت. من هم هؤلاء الرجال؟ لا نعلم. فقال بعضهم، من الذي قال؟ لا نعلم. ومنهم من يقول غير ذلك، من هم هؤلاء الذين يقولون غير ذلك؟ لا نعلم. لكننا حينما نلاحظ نفس الرواية في موضع آخر من صحيح البخاري ونقارنها أيضا بروايات أخرى يرويها غير البخاري هي ذات الرواية لكن يرويها غير البخاري كمسلم مثلا، نجد التصريح ها هنا باسم عمر بن الخطاب، ونجد التصريح بالحقيقة الذي تلفظ به عمر بن الخطاب. سبحان الله، كلما حاول أعداء الحق أن يكتموا البينات، أن يكتموا الحقائق، كلما أظهرها الله تبارك وتعالى منهم ومن غيرهم من حيث لا يحتسبون. فالبخاري مثلا حاول ها هنا التعمية على الحقيقة في الجزء 5، لكن أفلتت الحقيقة منه في الجزء 7. لاحظوا نفس الرواية الآن سأعرضها عليكم بنفس رواية البخاري لكن من الجزء 7. انظروا ماذا يقول. يروي البخاري في الجزء 7 في الصفحة 9، وأيضا يروي هذه الرواية بعينها وبعين ألفاظها مسلم في صحيحه في الجزء 5 الصفحة 76 عن عبد الله بن العباس نفس السند قال: لما حضر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفي البيت رجال فيهم عمر بن الخطاب. الرواية الأولى ماذا كانت تقول؟ كانت تقول لما حضر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفي البيت رجال، وسكتت. هذه التتمة مبتورة، فيهم عمر بن الخطاب، بتروه، تلاعبوا بالرواية الأولى. فإذن لما حضر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفي البيت رجال فيهم عمر بن الخطاب، فقال النبي: هلم أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده. فقال عمر. في تلك الرواية ماذا كانت تقول؟ كانت تقول فقال بعضهم. هنا في هذه الرواية فقال عمر. إذن القائل مو بعضهم، القائل عمر، أو هذا البعض الذي كنوه هناك أبهموه هناك إنما هو عمر كما ظهر ها هنا. فقال عمر: إن رسول الله قد غلب عليه الوجع وعندكم القرآن، حسبنا كتاب الله. فاختلف أهل البيت فاختصموا. وكنا قد ذكرنا أن معنى فاختلف أهل البيت فاختصموا ليس المعنى أنهم أهل بيت النبي صلى الله عليه وآله، وإنما أهل البيت يعني هذه الإضافة إلى من كان حاضرا في البيت.
اختلف من كان في البيت، كما يقال أهل المسجد، يعني من كان حاضرا في المسجد. فاختلف أهل البيت فاختصموا، فمنهم من يقول قربوا يكتب لكم رسول الله كتابا لن تضلوا بعده، ومنهم من يقول ما قال عمر في تلك الرواية، ومنهم من يقول غير ذلك في هذه الرواية، ومنهم من يقول ما قال عمر. ومن هنا نفهم أن جماعة التفوا حول عمر بن الخطاب في ذلك الموقف العصيب، وبدأوا يرددون كالببغاء ما كان يقوله عمر: حسبنا كتاب الله، إن رسول الله قد غلب عليه الوجع. طبعا ها هنا أيضا سيتبين أن هذه عبارة مخففة، غلب عليه الوجع ليس هو النص الحقيقي أو الكلمة الحقيقية التي صدرت من عمر بن الخطاب، وإنما كانت كلمة أفدح من هذا بكثير، أكثر من هذه بكثير. ومنهم من يقول ما قال عمر، فلما أكثروا اللغو والاختلاف عند رسول الله قال رسول الله قوموا. فكان ابن عباس يقول: إن الرزية كل الرزية ما حال بين رسول الله وبين أن يكتب لهم ذلك الكتاب لاختلافهم ولغطهم. شوفوا نفس الرواية بالذات، لكن في النسخة الأولى في الجزء الخامس من البخاري عتم على اسم عمر بن الخطاب بتاتا. أما في الجزء السابع وكذا في رواية مسلم في الجزء الخامس وجدنا اسم عمر بن الخطاب، وأنه هو القائد وقائد حملة التمرد على رسول الله صلى الله عليه وآله، وأنه هو الذي تفوه بهذه الكلمة الجارحة لمقام النبوة لما قال: إن رسول الله قد غلب عليه الوجع. ما معنى غلب عليه الوجع؟ المعنى أن رسول الله حيث أنه قد تملكه المرض، فبدأ بسبب مرضه هذا يهذي يهجر كلامه هذا بتأثير المرض. يعني كما ترون الآن الناس، بعض الناس حينما يمرضون يبدأون بالتخريف. هذا هو مقصود كلام عمر بن الخطاب، أن رسول الله صلى الله عليه وآله والعياذ بالله بدأ يخرف بسبب المرض. لا تسمعوا كلامه، لا تتركوه يكتب هذا الكتاب. لم يراعي عمر حرمة رسول الله، لم يراعي مرضه، لم يراعي الحالة التي كان عليها، وتصدى لهذا الكتاب. لما تصدى له؟ ما هو السبب؟ أي مصلحة كانت له في المنع من هذا الكتاب؟ إن كان الرجل مؤمنا تقيا لوجب أن يساند رسول الله صلى الله عليه وآله في كتابة هذا الكتاب، لأن هذا الكتاب يعصم الأمة من الضلال بنص رسول الله، يقول هذا الكتاب لن تضلوا بعده. إلا أن عمر أراد للأمة أن تضل فمنع من كتابة هذا الكتاب. الآن من خلال هذه الرواية الثانية التي استخرجناها من كتاب البخاري في جزئه السابع وكذا من كتاب مسلم في جزئه الخامس، عرفنا من يكون هذا الوقح المتمرد على رسول الله صلى الله عليه وآله.